بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش راكم حباباتي؟ لاباس؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد التحلية ما شاء الله، فاتت كامل التحليات اللي سبق حضرتهم معاكم. تحلية بال flan تجي روعه. ما نطولش عليكم، نجوزو مع بعض المقادير. نجيب هاد ال gâteau ماكاو ولا كل وحده النوعية تاع الكاطو اللي تحب ديرو، نستفو كامل في الصينية. اللي تحب دير طبقه واحدة ولا طبقتين، انا في الحقيقة درت زوج طبقات. هاي ليك الطبقة الثانية. من بعد نحكم كاس تاع الحليب، نجيب كاس حليب ندير له مغرف، نضيف عليه مغرف تاع شوكولا تاع دراري، هذيك اللي يشربوها مع الحليب. نضيفوا هذيك الملعقه قلنا مع كاس تاع الحليب، نفرغوا كامل فوق هذاك الكاطو. وكاين اللي تحب تخلي الكاطو تاعها يقرمش، واللي تحبوا يكون طري مشمخ تفرغ كامل هذاك الكاس. من بعد نجيب نحطو de côté ونجيب ريتله نتاع الحليب نديرها في كاسرونه. عندي ريتله وكاس تاع الحليب نفرغهم كامل في كاسرونه. voilà هاولي كاس الحليب، ونزيد دوكا نضيف عليه 3 علب نتاع flan chocolat مع 4 مغارف كبار نتاع مايزينا. voilà نحركهم كامل بارد في بارد. من بعد نحطهم فوق النار حتى تعقد لي كامل هذيك الكريمة. من بعد نضيف عليها 100 غرام تاع شوكولا شوكولا دائبه، ولا كيما انا درت les pépites chocolat. دوكا واش ندير؟ نفرغهم كامل فوق هذاك البسكوي ولا هذاك الكاطو اللي كنت حضرته. من بعد نخلوها تبرد، نحطوها في الثلاجة حتى تبرد تماما. دوكا نزيدو نديرو طبقه تاع décor gel ديالي اختياري. واش ندير؟ عندي كاس تاع الماء نضيف عليه مغرف تاع مايزينا، مغرف تاع العسل، وعلبة تاع flan ذوق الشوكولا. نحركهم كامل بارد في بارد. من بعد نحطهم فوق النار غير يبداو يغليو، نطفي عليهم. ونجيب هذيك الصينية اللي كنت حضرتها، نفرغ كامل هذاك ال décor gel من الفوق. كما سبق وقلت الطبقة هذه اللي ضفتها انا اختيارية، اللي ما تحبش تضيفها تكتفي غير بالمقادير اللي درناها من الاول. هاي لي دوكا نوزع كامل هذاك ال décor gel ديالي. من بعد ما يبرد نقسموه خياتي. voilà نجيب الموس نقسموه، كل وحده والحبه اللي حبت تقسمها، والتزيين يقعد اختياري. انا عندي هنايا vermicelle تاع الشوكولا حطيتها من الفوق، واللي تحب دير noix de coco، تحب دير les pépites chocolat، يقعد اختياري ليكم. هاي لك حباباتي واجدة. دوكا واش ندير؟ نقسمها ونولي لكم. هاي ليك حباباتي التحلية البارده اللي حضرتها معاكم، صدقوني تجي ما شاء الله بعد ما تبرد تجي روعه. ان شاء الله كامل حباباتي تجربوها وتعطوني رايكم في التعليقات، وما تنسونيش خياتي ب like واشتراك في القناة فضلا وليس امرا باش نزيد لكم وصفات جديدة ان شاء الله.